السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نشوفوا une nouvelle فيديو اللي غتبقى توجور في لا سيري ديال لي فيديو كونطا جينيرال واللي خاصه بلي طرافو دو باي او بيان لا ريمونيراسيون دو بيرسونيل. كنت درت لكم الفيديو اللي قبل على كيفاش كنحسبوا لو سالير نيت بايي، كيفاش كنديروا له لا كونطابيليزاسيون. درنا في الاول كاع لي زيتاب باش نحسبوا لي كوتيزاسيون سوسيال، شفنا كيفاش نحسبوا ليير، كيفاش نحسبوا le salaire net à payer aux salariés. Donc, toujours le programme d'IANA, mais nous le bulletin de paie et le livre de paie. Très bien. Donc, comme يعني في الترتيب غنبدا بالبولتان دو باي ومن بعد غادي نشوفوا لو ليفر دو باي. داكوغ. دونك اول حاجه نبداو اون بتيت ديفينيسيون ديال البولتان دو باي ولا لامبورطونس ديال لو بولتان دو باي. Donc, فوقاش كيتعطى هاد لو بولتان دو باي؟ هاد لو بولتان دو باي دابور سي اون بيس جوستيفيكاتيف. دو كوا؟ هاد البيس جوستيفيكاتيف اللي هي اللي كتبين لنا ديك لا سوم روسو باغ لو سالاريي. خص مثلا ان سالاريي اللي كيقبض مثلا 5000 درهم 6000 درهم في الفان دو موا، خصو باش تكون لنا واحد لا ترونسبارونس، باش تكون عندنا يعني هذا بالعربيه تنقولوا الشفافيه. خاص داك لو سالاري يعرف ديك مثلا داك لو سالير نيت باي ديك لا سوم البيرسو منين جات. دونك نشرحوا ليه كاع لي زيتاب هذوك اللي كنا شفنا كيفاش شرحناهم، خصهم يبانوا له في لو بولتان دو باي. دونك lors du paiement du salaire, l'employeur remet au salarié une pièce justificative. La pièce justificative, il y a ce qu'on appelle le bulletin de paie. Il ne peut exiger aucune formalité de signature ou d'émargement autre que celle établissant que la somme reçue correspond bien au montant net figurant sur ce bulletin. Ça veut dire انني ملي كنعطي ديك لا بيس جوستيفيكاتيف ماشي القصد ديال لومبلوير انه خصو يصادق عليها ولا يسني عليها ولا نو، غير باش يعرف داك لو سالاريي ان ديك لا سوم روسو كيفاش تحسبات. دونك ها كيما شفنا في الفيديو اللي قبل، مثلا ها السالير دو باز، ها لي زور سوبليمونتير، ها لي زانديمينيتي، لي بريم الى اخره. تري بيان. فورم دو بولتان دو باي. بالنسبه للبولتان دو باي ني سوميز ا اوكين كونديسيون دو فورم مي il doit être ليزيبل، يعني ما عندناش واحد الكونديسيون دو فورم. ولهذا نقدروا مثلا البولتان دو باي اللي غنوريكم هنا تقدروا في بلاصه واحده اخرى تلقاوه بواحد الشكل واحد اخر، ولكن على العموم كيتشابهوا. دونك ما كاينش واحد لا فورم يعني لي يونيفورم اللي تكون بارتو انها عندنا نفس البولتان دو باي، مي doit être lisible et compréhensible. Ça veut dire داك السالاريي ملي نعطيو ديك البولتان دو باي خصو اولا يعرف يقراها وتكون compréhensible، يفهم كومون يعني لو سالير نيت باي ديالو كيفاش تحسب. Alors, l'employeur peut remettre au salarié un bulletin de paie sous forme papier، يعني ورقة امبريمي او مانسكري، تقدر تكون حتى مكتوبة باليد، او بيان سو فورم الكترونيك. وراكم عارفين كيما حنا راش كنديرو دابا ان لا بلوبار ولاو تيخدموا بالفورما الكترونيك. سا فيدير باغ يعني مكتوبة في الاكسل ولا. داكور تري بيان. دونك جو فو بروبوزي واحد الموديل ديال البولتان دو باي. هاد الموديل هذا دونك هذا سي ان bulletin de paie كنديرو فيها لو موا لاني لي ايدونتيفيون ديال داك لو سالاري وليدونتيفيون ديال لونتربريز. ملي كنقول نيميرو دافيلياسيون نيميرو ديماتريكولاسيون يعني نيميرو ديال لونتربريز عند لا سانيسيس والنيميرو ديال لو سالاري عند لا سانيسيس. دونك كنقول لافيلياسيون دو لونتربريز اي ليماتريكولاسيون دو سالاري. دونك هنا هاد لو نيميرو سي لو نيميرو دو سالاري وهنا سي لو نيميرو d'immatriculation de l'entreprise, pardon, d'affiliation de l'entreprise عند la SANES. كنديروا l'adresse, la raison sociale bien sûr ديال l'entreprise, numéro d'immatricule ديال le salarié, nom et prénom, etc. دونك كنلقاو معلومات على l'entreprise ومعلومات على le salarié. انا درت هنا احمدي علاش؟ غير جوست باش ندير لكم ان اكزامبل اللي غيكون شيفري على واحد ليكزامبل ديالنا في لا فيديو اللي قبل. كنا درنا واحد لو سالاريي امبوشي في لو 5 جانفي 98 وحسبنا له لي زاليمون دو سالير. دونك هنا بديت كنحسبها لكم. هاد لاباج ما غتكفينيش ودونك غنصدق نديرها لكم دو باج. دونك شنو درت؟
قلت علاش اللي ما نديرهاش لكم في ليكسل. داكوغ. دونك جو vous بريزونتي هاد البولتان دو بي في ليكسل. دونك هي هادي. دونك هادي هي البولتان دو بي اللي كنت كنهضر لكم عليها دابا. انا درتها في ليكسل. دونك درت البي ديال الموا جوان لاني ايتترا. دونك درت المعلومات. هنا درت دي زيتوال يعني ان جينيرال المعطيات اللي كيكونوا، لان ما عنديش في ليكزارسيس. دونك نتوما على حسب المعطيات اللي تيكونوا عندكم. باغ اكزومبل بالنسبه لي زيتيديون في لابيس اون بو كريي دي نيميرو فيكتيف. داكوغ تري بيان. دونك اول حاجه كنبداو بها سي لو سالير دو باز. سالير دو باز لا باز ديالو سي النومبر دور فوا لو طو اورير، يعني الثمن ديال الساعه. عطاني لي غان الاولى. من بعد توجور في المعطيات ديال ليكزارسيس عندي دي زور سوبليمونتير 45 فوا 30 فوا 2 لان عندي ماجوراسيون 2 عطاتني 2700. بريم دونسيانتي 8430. بيان سور لو طو سي 20 علاش على حسب لونسيانتي. وهنا عندي 1686. دونك هاد ليكزومبل راه غتلقاوه في لي فيديو اللي قبل. داكوغ. بعد عندي انديمينيتي دو ديبلاسمون. هما هادو معطيات كاينين في ليكزارسيس. بريم دو ريسك 700. بريم دو روندمون 680. تري بيان. من بعد عندي لا سي ان اس اس، عندي لامو، عندي سي ام ار، عندي ليير، عندي افونسي اكونت. دونك عندي هنا التوتال ديال لي غا هما كاع دوك الحوايج اللي كيتزادوا. سي جينيرالمون لي زيليمون ديال السالير بروت جلوبال. احنا لقينا التوتال ديالهم سي 12346. ومن بعد هنا عندي لي روتوني. لي روتوني هما دوك الحوايج اللي كنقصوا للسالاري. اش كنحيدوا له لا سي ان اس اس، كنحيدوا له لامو، سي ام ار، ليير، افونسي اكونت. هنا في هاد ليكزارسيس ما خديتش لاسيورونس جروب لان عندي دو زيكزامبل. واحد كنت درت فيه لاسيورونس جروب غير جوست باش نوريكم كيفاش كديروا، كيفاش نديروا لها لونجسترومون كونطابل. هنا خديت ليكزامبل جو بونس ليكزامبل الاولاني ديال ليير سور ريفوني سالاريو، حيت عندي جوج اللي فيهم الكالكول دي زيليمون دو سالير. كاين الاول كنت خدمت به في الكالكول ديال ليير، والثاني فاش خدمت كيفاش نديروا l'enregistrement comptable ديال لي طرافو دو باي ولا l'enregistrement comptable لي زوبيراسيون سوسيال. دونك اظن انني خدمت لكم بالاكزامبل الاولاني لا فيديو الاولى. المهم حاولوا تشوفوا لي دو فيديو سي بريسك نفس ليكزارسيس، غير درت واحد تغيير بسيط في لا فيديو الثانيه. دونك ليسونسيال انني كنحسب لي كان هما لي زيليمون ديال السالير بروت جلوبال، ومن بعد كندير لي روتوني. دونك اش غيكون عندي هنا، جيسبر تكون تبان لكم لا فورمول. هنا درت لا صوم ديال لي كان، وهنا درت لا صوم ديال لي روتوني راه كتبان لكم. ومن بعد هنا اش كتساوي، هنا كتساوي سي لا صوم دي كان موان لا صوم دي روتوني. دونك هنايا هاد باغ اكزومبل لا سي ان اس اس راني ما درتش لا فورمول دونك لان سا با بروندر دو طون، وانا محتاجه انني نصيفط لكم في اقرب وقت لا فيديو. دونك بالنسبه لا سي ان اس اس سهله. اش كندير، كنكون مثلا نجي هنا باغ اكزومبل ندير سالير بروت امبوزابل اي، ونجي هنا وندير ايغال باغ اكزومبل ايغال اش كيساوي سالير بروت امبوزابل، كيساوي هو سالير بروت جلوبال هو هذا. داكوغ. موان les indemnités de déplacement justifiées égal. باردون هنا راه كاين واحد امتي بروبليم لانني ما عطيتوش هنايا ندير مونيتور. اوكي. دونك كاين امتي بروبليم لان هذا لو طابلو درت له الكوبي كولي. ليسونسيال انكم شنو غديروا هو ان كنشد هذا وكنقص منه كنقص منه لانديمينيتي جوستيفي، كيعطيني سالير بروت امبوزابل. ومن بعد اش كنجي ندير، كنجي هنا باردون نعاودها. دونك ندير سي توتال باردون égal salaire brut global moins l'indemnité de déplacement justifié. ok. دونك كاين ان بتي بروبليم هنا، غير جوست انني جو دوا
ستوندار فوالا. دونك مثلا الا بغيت نعرف هنا غير باش نديرها لكم هنا باش تفهموا اش كتساوي هذه اللي بغيت انا نحسبها فين، اللي بغيت نحسبها في يعني في الطابلو. باغ اكزومبل الطلبه ديالي اللي عندهم لي زاكتيفيتي بروفيسيونيل سينتيز، هنا جيمري بيان ان هادو يكونوا يعني بالفورمول. دونك اش كيساوي هادو؟ كيساوي هنا عندي 11000 دونك غناخذ غير 6000 ايكال 6000 فوا شحال الا بقيت عاقله 4.48% تساوي ها هي 268. ونفس الشيء بالنسبه للامو عاوتاني غنضرب في 2.26%. بالنسبه للسي ام ار عاوتاني كندير لوطو. من بعد ليير في الليير خصني نحسب ان اوتر سالير اللي هو شنو هو؟ سي لو سالير نيت امبوزابل. دونك هادشي كلشي شفناه. دونك كتبقى تخدم غير بالفورمول. هنا عاوتاني راه نقدر ندخل ديك الكونديسيون ان اكثر من 6000 كناخذ 6000، قل من 6000 كناخذ داك لو مونطون اللي عندي. غير سافا بروندر دو طون. دونك حاولوا يعني ليكسل راه مسهل المأموريه. دونك هذا هو اللي نقدروا نديرو في بالنسبه لو بولتان دو باي. هذا سي ان موديل دو بولتان دو باي que je vous propose. Très bien. نرجع لا بريزونطاسيون ديالي. دونك هنا هذه غير سميتها اللي بغيتو تشوفوا يعني كومون بريزونتي البولتان دو باي، راه هي كيما وريتكم دابا في ليكسل. تري بيان. دابا غنمشي لو ليفر دو باي. اشنا هو le livre de paie? Le livre de paie est un document obligatoire sur lequel sont récapitulés en fin de mois les éléments de l'ensemble de la paie du personnel de l'entreprise. Très bien. اش كتعني؟ كتعني ان مثلا حنا حسبنا الصالير ديال احمدي. لونتربريز ما كيكونش عندها غير ان سالاري ولا جوج ولا ثلاثه، يقدر يكون عندها 100 300 400. دونك ما يمكنش غتبقى في الجورنال دير لونغيسترمون كونطابل ديال كل سالاري. مثلا الا رجعتوا للفيديو اللي قبل انني درت لونغيسترمون كونطابل ديال ان سول سالاري، جوست انني كنشرح لكم يعني كومون اون كالكول لو سالير. ولكن لونتربريز ما كيكونش عندها ان سول سالاري، كيكون عندها بليزيور سالاري. دونك اش كدير؟ il doit établir واحد لو طابلو اللي غدير فيه اون ريكابيتولاسيون، كتجمع فيه مثلا لا سينيسيس كتجمع ديال لي سالاري كاملين، لامو ديال لي سالاري كاملين، سالير بروت جلوبال ديال لي سالاري كاملين، ليير ديال لي سالاري كاملين، وكدير enregistrement comptable واحد. Donc le livre de paie quand il est tenu dans l'entreprise reprend les informations figurant sur le bulletin de paie. Donc كنشد دوك لي bulletins de paie ديال لي سالاري كاملين وكنريكابيتوليهم ولا كنجمعهم في طابلو واحد. Par exemple, la société Maroc Tex vous communique les éléments de la paie pour le mois d'octobre 2010 ou bien non سمحوا لي راه كنديرها 2019 وهنا سي لونتربريز ولا لا سوسيتي BTS CG vous communique les éléments de la paie pour le mois d'octobre 2019 récapitulés dans le livre de paie suivant. دونك نمشي للإكسل. هنا عاوتاني نفس الشيء لان سي ان طابلو اللي كيكون كبير وصعيب عليا نديرو لكم في الديابو. دونك شنو غندير؟ غنمشي نشوفوه في ليكسل. دونك ها هو ليفر دو باي. دونك عندي هاد لونتربريز عطاتني لونتربريز سي جي عطاتني الريكابيتولاسيون ولا لو ليفر دو باي ديالها. دونك هنا شحال عندها من سالاري؟ عندها 1 2 3 et 4. هنا جوست بور دي ريزون دو سامبليفيكاسيون. تري بيان. دونك كتحط السالير بروت مثلا فكري، لو سالير بروت جلوبال ديالو هو هذا، السالير بروت امبوزابل سي 5850. الا جينا نشوفوا لامو اش غنلقاو؟ شوفوا معايا في الفورمول سي جي 5 اللي هي السالير بروت امبوزابل كنضربها في 2.26. بالنسبه للسنسس لاحظ معايا عندي هنا باردون لا سنسس كاين ان بتي بروبليم. السنسس ما خصهاش تكون هنا كانت عندي باردون هنايا نورمالمون سي 5850 سي 5850 لان كان عندي لو مونطون كبر 5850. تري بيان. دونك او بيان يعني باش ندير هنا باردون لا سينسيس بيسكو سي بلافوني هذا. دونك ها هي 5850. نقدر ندير شنو ندير عاوتاني؟ نقدر يعني ندير هذه تساوي ايغال باردون احسن كاع ايغال سالير بروت امبوزابل
fois 4,48%. Très bien. Et عطاتني 262,08. Pardon. C'est salaire brut imposable fois 4,48%. La même chose بالنسبة للCMR, assurance groupe, l'IR. Donc l'IR هذا أنا حطيته هنا علاش؟ هو نورمالمون l'IR خصنا نحسبو نورمالمون السالير نيت امبوزابل، نمشيو نديرو داك لو طابلو سوما ديدوير الى اخره. دونك بور دي ريزون دو سامبليفيكاسيون درت لكم ليير لان كانت واجده عندي انا حطيتها لكم. دونك تري بيان. دونك اش كنديرو؟ حسبنا دونك هنا هاد لي زيليمون منين كنجيبهم من البولتان دو بي ديال مسيو فكري. لقينا السالير نيت ابيي ديالو. لاحظ معايا السالير نيت ابيي اش كيساوي؟ هو اف 5 اللي هي السالير بروت جلوبال موان التوتال ديال لي روتوني كيعطيني ها هي شوفوا معايا كيعطيني السالير نيت ابيي. تري بيان. دونك حسبت ابارتير دو بولتان دو بي دو مسيو فكري درت هاد لا بروميير لين. دوزيام لين دو ضحى حتى هي من بولتان دو بي ديالها. ليلى لا ميم شوز، وليد لا ميم شوز. من بعد شنو كندير؟ كنجي نحسب. لاحظ معايا هنا اش كتساوي هذه؟ سي لا سوم ديال لامو ديال لي 4 سالاريي. لا سوم دي كوتيزاسيون لا CNSS pour les 4 salariés. La somme des cotisations à la CMR des 4 salariés, et ainsi de suite. L'IR pour les 4 salariés, avance pour les 4 salariés et salaire net à payer pour l'ensemble des salariés. Est-ce qu'il s'agit? C'est la somme des salaires nets à payer ديال هاد les salariés. Très bien. Donc, هاد le livre de paye, ليش غنحتاجوه؟ هاد لو ليفر دو بي هو اللي غنديرو بيه لونغيسترمون كونطابل. دونك حنا الا كان عندي ان سول سالاريي صافي كندير له البولتان دو بي ديالو من هذاك السالاري نعمل البولتان دو بي كافيني. لكن حنا الحاله الاستثنائيه هي فين كيكون عندنا ان سول سالاري. الحاله العاديه هي كيكون عندنا بليزيور سالاري. دونك ملي كنجي ندير لونغيسترمون كونطابل جي بوزوان دان ليفر دو بي. داكوغ. هاد لو ليفر دو بي هو اللي كيريكابيتولي ليا باش كندير اكريتور كونطابل وحده. دونك ما غنبقاش نخدم بكل سالاري، غنخدم بهاد لا لين، غنخدم بهاد لا سوم هادي. دونك مثلا السالير بروت جلوبال غناخد التوتال. لامو لا ميم شوز. هاد لو سالير بروت امبوزابل نورمالمون نقدر ما نديروش لان ما محتاجاش، غير انا علاش خليته هنا درتو باش نحسب بيه لامو CNSS الى اخره. سي بون. لاحظ معايا مثلا عند ضحى خدمت بالبلافون. علاش؟ لان عندي اكثر من 6000 درهم، اكثر من عاوتاني عند ليلى اكثر من 6000 درهم. دونك هنا دقيقه، هنا عاوتاني كاين باردون بالنسبه للسنسس عاوتاني بالبلافون. لا ميم شوز بالنسبه بالنسبه لوليد. وليد نورمالمون سي 4324 غنضربها فاش؟ غنضربها في 448 نورمالمون تعطيني 261.43. تري بيان. دونك هاد لو ليفر دو بي اون فوا ساليتو دابا غنمشي ندير لونغيسترمون كونطابل. غنرجع للبريزونطاسيون ديالي. دونك فوالا ها هي البريزونطاسيون. دونك الريمونيراسيون دو بيرسونيل بشحال ولات عندي؟ ولات عندي ب 30338. غنوريكم اللي جبتها. ها هي كنديرها بالتوتال ديال السالير بروت جلوبال. لا شحال عندي 636.2. ها هي 636.2. لاحظوا معايا لافونس حتى هي درتها بالتوتال. فوالا ها هي 1620. ليير 1324. ها هي 1324. et ainsi de suite. بقات لي ريمونيراسيون دو بيرسونيل سي لو سالير نيت ا بايي. عقلوا معايا 22844 خصني نلقاها هنا 22800. باردون هاد لا ديفيرونس علاش تبدلات لي؟ لانني درت واحد الريكتيفيكاسيون. دونك سي 22850.72. 22850.22. دونك غتبدل لي هادي وغتبدل لي حتى اتوندي غتبدل لي CNSS لاني درت فيها واحد الريكتيفيكاسيون 1097.83 1097.83 ولات 1091.11 1091.11.
تري بيان. دونك هنا غير بتيت ريكتيفيكاسيون، ولهذا عافاكم الله يرضي عليكم، بارفوا اللي كان شي بتي بروبليم ديال لي كالكول عذروني، لان ساغيف وكتكون يعني الضغط انك خصك توجد وفي واحد الوقت قياسي الى اخره. دونك بحال دابا انا جي روماركي لهاد الفوت ديال سميتها وانا كنشرح لكم. دونك استسمح. تري بيان. دونك سي انا درت لونغيسترمون كونطابل. دونك هاد لو جورنال هذا اللي درت دابا، هاد لارتيكل ديال الجورنال اللي درت راهو كوبي كولي اللي كنا درنا، غير كنا الا كان عندنا سالاري كناخذوا المعطيات ديال سالاري واحد، غير من يعني الحاله العاديه هو اننا كناخذوا من لو ليفر دو باي. دونك كيولي عندي هنا هاد السالير بروت جلوبال ديال من ديال لونسومبل ديال لي سالاري. لا ميم شوز هنا، هاد لو سالير نيتا باي راه ديال لونسومبل دي سالير دي سالاري باردون، وحتى هنا هاد المعطيات كيكونوا ديال كامل لي سالاري. تري بيان. والباقي عاوتاني لونغيسترمون كونطابل دي شارج باترونال. دونك كيما في من قبل في الارتيكل اللي قبل خدمنا بالتوتال، لا ميم شوز حتى في لابار باترونال كنخدموا بالمعطيات ديال لي سالاري كاملين. دونك كنديروا التوتال ديال لي شارج باترونال ديال لي سالاري كاملين. تري بيان. دونك وكما شرحت لكم من قبل انني هنا هاد لي كوتيزاسيون علاش درتهم شارج، لانهم سي لابار باترونال. دونك بالنسبه لو سالاري سو سون دي شارج. تري بيان. دونك فين بقينا هنا اللي بقات لينا عاوتاني لونغسترومون دي ريغلومون دي سوم دو. دونك ريمونيراسيون دو بيرسونيل، ديك لا سوم اللي بقى يقيسوا لنا البيرسونيل هي هادي. داكوغ. الريمونيراسيون دو او بيرسونيل الى عقلتو هنا هي هادي، ها هي سي 22850,72 22850,72. ما عرفتش علاش المشكل منين جا. هذيك الريكتيفيكاسيون هذا باش مزيان ليكسل، حتى الا كان شي بتي بروبليم كيتعالج. داكوغ. دونك عندي عاوتاني الريغلومون دي كوتيزاسيون سوسيال سالاريال اي باترونال. دونك في الريغلومون كندير توتال. لاحظوا معايا درت لكم هنا، درت لكم بار سالاريال اي بار باترونال. لا ميم شوز عاوتاني هنا بار سالاري. دونك هنا دائما كنخدموا بالتوتال، حيت فاش كيجي يخلص راه خدم عند لو سالاري لا بار ديالو ولا بار ديال لونتربريز. دونك ملي كيجي يخلص كيخلص بار سالاريال بلس بار باترونال. لا ميم شوز بالنسبه لهادي كاملين، والتوتال كيحيدوا من واحد لو كونط دو تريزوري سوا لو كونط بانك ولا لو كونط كاس. شنو بقى لينا دابا ما خلصناش؟ هي ليير. ليير هنا رجع نشوف شحال ليير. فوالا ليير 1324.73 هي هادي. دونك نديرو لو مود دو ريغلومون. المهم لا فيديو touche à sa fin. Merci pour votre attention. J'espère ان يعني الفكره تكون دازت وتكون يعني ما فيهاش حتى شي لبس. الا عندكم دي كاستيون بالنسبه للطلبه ديالي راه حنا بيناتنا الميكروسوفت تيمز، وبالنسبه اللي ماشي الطلبه ديالي دونك راه كاين لي كومونتير. vous pouvez me laisser des commentaires soit في لاباج ديال لاشين فيسبوك سوا يعني في لي كومونتير تحت من لا فيديو. ما تنساوش يعني تبارطاجيو هاد لي فيديو ما بين لي كوليك ديالكم، تابوناو اللي مازال ما تابوناش في لاشين il peut s'abonner. ولا عجبتكم بيان سور يعني بشرط الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لي لايك. et à la prochaine vidéo ان شاء الله.